Bonjour. Sorry نقزتني. ليش يا عمي؟ صراحة شفتك من هونيك حسيتك خايفة، بجي موه شوي عنك جو. ايه مزبوط، أنا كثير بخاف بالمقابر يعني، بس لأنه مضطرة أجي بعيد عنك، في حدا متوفي وما فيك ما تجي تزور. بتخافي من المقابر؟ كثير. لك عادي ولو، ما أنا كنت مثلك خاف، بس قبل ما أموت. لك تعي يا عمي، لك تعي، كنت بدي فرجيكي وين بنام، كنا تسلينا، تعي يا يلعن حظي، هاتيني وحدة ما بقطفها.